هالوين انتجوه ب 300 الف دولار. دولار. أوه، ولا شيء. Yes، وياب ملالين. ياب اذا ماني ليلة غلط- واحدة. إي. الفيلم كله ليلة واحدة طبعا، مو تصوير. ال timeline مال أيوة. ال timeline مال الفيلم ليلة واحدة. وياب طبعا ملايين ذاك ممثلين الوقت مو الملايين. معروفين. بالضبط. ممثلين مو جيمي لي معروفين. كيرتس يعني ذاك إيه، الوقت ما هي للحين. البطلة إيه للحين. لو تشوفون مقابلاتها تقول ترى انا ما خذيت شيء، كنت اخذ 20 دولار a week. قاعد ذكروني بشو اسمه Talk to Me. إيه، بس Talk to Me قصته ثانية موجود. إيه لا بس اقصد ك experience فيلم انه يكون low budget. صح. إيه لو budget. إيه، بعدين يضرب. إيه، يضرب إيه، وينجم إيه. وكذي. صح. صحيح. صح. هذه امثلة وايد موجودة بهوليوود، وايد موجودة، بس تتغير مع الزمن، القصص قاعد تتغير. صحيح. Scream. ايوه. زين. واتساب ولا مو واتساب؟ لا. لا لا لا. ليش ما تحب؟ ليش ما تحب؟ لا مو ما ليش ما يحب. يحب؟ لان لما اقول Scream يذكرون Scary Movie. ليش ما إيه تحب؟ يشوفونه واحد ما ادري ليه. هو يعني لانه هو قاعد يتحكى مو قلب انا وجهه. كذي دائما اقول حق الناس اوه انا عاد احب فيلم Scream، اي هذا وسع صح؟ لا مو وسع، لا مو هذا. حطم الاسطورة مالت Scream كلها غلط. داخل مخك. إيه. زين. Scream كم جزء سووا منه؟ الحين شغالين على السابع. يعني خلاص المفروض تدري انه خلاص ان الفيلم When it's يعني hit. لا إيه بس okay. Franchise it اقنعتني. صحيح. اكيد شايفيني ريل طاولة مكسورة. لا. انا ما اتابع افلام رعب اختيارا يعني مني انه ما له داعي. راح ندرسك. هذه مهزله افلام الرعب، ولكن اوه ولكن إيه، إيه. ما خلنا في ولكن. في ولكن قول. صح صوتي صراحة بعيد. إيه. ولكن حماسكم قاعد يشوقني حق الموضوع. Movie night. Movie night لما شفنا حتت بسيطة بس اللي شفناهم يضحكون، يعني Final Destination على Black Christmas. بس ما استمتعت. متعه بس لانه قدم فيضحكون فمو رعب. انت يعني. تبي فيلم رعب ياثر فيك يعني ان لا. ان ترد البيت ما اقدر انام ولا ابي شنو؟ ابي الافلام رعب ليون يقولون لي ما اقدر انام، انا هذا اللي ما اشوفها. ما اقدر لأن انام. ما ابي انام انا، عرفت ليش تخليني قاعد 24 ساعة؟ في فيلم ثاني على طاري تشاكي خرعني، في فيلم ثاني كان وايد يخرعني. إيه زين، إيه تحت. إيه، قول بس أحاسيسك. مو رعب. مو رعب. مو رعب. ليش مو رعب؟ ربع. كان عن العاب صغار، زين اذا حاشهم ما يطلعون من ظهرهم يتكاثرون. Gremlins. تدري شنو يخرع هذا هذا؟ انتاج سبيلبرغ. صدق والله قلنا انتاجه. ذاك اليوم انتاجه. انتاجه. اي اي مو اخراج. Gremlins. بس ما يخرع يعتبر هذا ما لا لا يعتبر لا رعب. انا أي شفت سنة كان؟ شفت لأني شفته Gremlins حزته. 2. وهم بالكريسماس، حط بالك هم فيلم يعني يطلعون كريسمسي؟ اي كريسمسي، هو فيلم كريسمسي. هم كانوا هو إيه؟ العاب كريسمس ولا كانوا لا شنو لا هو بالضبط؟ شخصية نسيته واحدة والله. يطلع من ظهرها. ادري بس يعني اذا حاشا لا، حاشا إيه. ماي. اي على سنة وقت اي سنة معين يعني اي أو- سنة تذكرونه؟ 1980. أنا شفت اذا ما 84. إيه. انا اذكر 84. 84 نزل. ولادتي. عيل اكيد ما شفته هو عمري داود سنتين. انولد إيه، شاف اول شيء شافه أنا تدري كي شنو؟ Gremlins. 84. لا لا انا عندي لا، لا. بناتي لما يو لا. كانوا يشافون. لا. انا شفت Terminator 2، وبالنسبة لي Terminator 2 انا لما شفته كان فيلم رعب. والله صدق وشوف كان يمكن رعب، يخرعني. وايد اشياء رعب تعتبر وانا صغير. لا، هو هو لانه في مشهد هذا اللي اي اي انا شيء بس خلاص يما ما Terminator اقدر انام. 2، صح. إيه. الزئبق هذا يسمونه الزئبق بالترجمة، اللي هو الشرطي اللي الزئبقي. الزئبقي هذا اللي هو لابس شرطه. بوهلال، بوهلال. بوهلال في سينمائيات. صح. انحش يا ولد. هذا الزئبقي صدق كان يخرع صدق. داود انا بوهلال كان يخرعني. إيه. صح. انا بوهلال انا شوف هذا دليل انهم اتقنوا لا انا الموضوع في سينمائيات. السينمائيات كلها يخرعني كان. إيه. كل الانتاج weird والكاميرا الزوايا غريبة. السينمائيات اللي كل اللي سووه لهم تحية كبيرة. Respect على عيني اعتقد احنا على عيني يعني وراسي. اعتقد ان احنا ناس متاثرين بهذا لأن البرنامج. يعرفونهم كلهم. إيه. لا لا والله ما نعرفهم. لا لا لا. لا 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 صدقني انا 7 سنين ما اعرف جماعة صح. ايش يسمونه شنو يعني او سينمائيات. صح. انا كنت قاعد اشوف العمل هذا because of العمل هذا. بالعمل صح هذا صح. لا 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 بلا يعني ما اختلفون عليها اثنين. سينمائيات بوقتها كان شيء سوبر، كان شيء خيالي وما حد قدر يسويه بال region كله، انك انت تتحرش صدق وايد ال green screen وغيره، بس هاي الامكانيات يعني موجودة. انت ما إمكانياتهم تقعد هذا shout out حق نزار القندي. صحيح. تحيات نزار قندي، respect. هالوين 3 تدري ال rating ماله ب IMDb كم؟ 3 out of 10. بس فيلم زين. انا هو فيلم- ورانا اياه. إيه. فيلم زين ما في شيء. شلون- ليش ثلاثة يعني؟ البناء لا انا اقول لك لان في كسره مو طبيعية والناس كانت متوقعه شيء وتوقع دشت شافت شيء ثاني. اي لانه فهو هو حقد. لانه هو الفيلم الشخصية تصور. الرئيسية مو موجود. هالوين. شيء قصة هالوين ثانية. ال mask مو موجود، هذا مايكل مايرز مو موجود. فال rate غضب، مبين انه غضب. Okay. هم معصبين. بس إي. كفيلم حلو هو. الفيلم ما في كفيلم؟ شيء بس كنا فيلم ثاني. okay. إي. يصير بهالوين. لا تشوفه ك إي لا تشوفه كمايكل مايرز اللي هو الشخصيه. هذا يثبت لك شخصية ان اسمها مايكل. ال rating ما له شغل، عشان شي انا ما امشي على ال rating.